ابشرك صار بي اللي انت ردتي، مثل ما صار بي كل ما اريدي. عشرت وياك خلصت كلها حسرات، مثل عشرة الشاعر في القصيدة. الشاعر يكتب البيت اللي يأذيه، والجمهور كل ساعة يقول له عيده. راح اعيده واقول شو ما حد جان ودق علي الباب، لا جتني كلمة من عندكم. شلون الشعر يكمل وانا ما موجود؟ معقولة لعبهم صرت ما هم نسوني ونسوا ذاك الطيب، نسوني ونسوا ذاك الطيب، ونسوا ذاك اللي كان يحضنهم، ونسوا ذاك اللي كان يحضنهم. شاعر الأحزان.